مساء الخير البنات، كي راكم؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم ومرحبا بحتى البنات اللي تزادوا جداد عندي في القناه. اليوم غادي نحضروا حرشه بنكهات الحامض اللي كتجي مرمله ولذيذه اللي ما كيشبعوش منها الوليدات الصغار وحتى الكبار، والضياف الغفله اللي تقدري توجديها في 10 ديال الدقائق وفي وقت وجيز. اللي غادي نستعملوا فيها نص لتر ديال الحليب، نص كيلو ديال السميده ديال الحلوى، 4 البيضات، كاس ديال الزيت، كاس ديال السنيده رقيقه، قبيصة ديال الملح و4 الخمارات حمرين مغربلين. للتزيين غادي نسقيها بالسيرو ديال الحامض اللي غنوريكم الطريقة ديالو من بعد. اول حاجة غادي نضيف البيض، غادي نضيفو المكونات كامله في خطره وحده، عاد غادي نخلطوها وغادي تندمج بسهوله حيت ما عندناش الدقيق في هذه الوصفه. غادي تندمج لينا المكونات بسهوله بسيطه. غادي نضيفو المكونات كامله. من بعد غادي نخلطوا المكونات كامله مع بعضياتها حتى يتجمع لينا الخليط. في هذه الحاله انا غادي نزيد شويه ديال السميده ديال الحلوى باش تجيني عاقده شويه. من بعد ما كنجمعوا الخليط كنحصلوا على الشكل هذا. خصها تجي بحال هكا، تكون عاقده مزيان وما تجيش ثقيله بزاف، تجي ما ثقيله ما خفيفه، تكون غير هكا كيف ما كتشوفوا معايا هنا. من بعد كندهنوا اللاطه ديالنا وكنرشوها بشويه ديال السميده اولا بالدقيق وكندخلوها للفران من الفوق حتى كتحمر من الجناب، عاد كنزلوها لتحت. تقريبا كتاخد 10 دقائق حتى 15 دقيقه في الطياب ديالها، ما كتاخدش بزاف ديال الوقت. ومن بعد كنخرجوها وكنسقيوها وكنقدموها. ملي كتقرب توجد الحلوى ديالي كنمشي انا نوجد السيرو اللي غادي ندير فيه 2 حامضات معصورين ومصفين ومعلقه ديال السكر سنيده، معلقه صغيره ولا معلقه ونص، ونص كاس ديال الماء ديال العنبه، وكنخليها كطيب. كنخلوه كيطبخ بحال هكا حتى كيوجد السيرو ديالنا. من بعد كنسقوها مباشره. من بعد ما كطيب الحلوى ديالي كنزلها لتحت وكتحمر مزيان بحال هكا وكنسقيوها مباشره. من بعد ما خرجناها من الفران كنسقيوها مباشره. السيرو خاصو يكون سخون. كيف ما كيوجد السيرو ديالنا كنسقيوها حدو سخون باش الحرشه تشرب هذاك السيرو، خاصها تشرب مزيان مزيان. من بعد كنزينوها بالطريقه اللي بغينا، سواء بلوز ايفيلي، سواء بكاوكاو، سواء بالكوك، سواء تخليوها غير هكا ماشي مشكل. تقدروا تسقيوها وتخليوها حتى تشرب ومن بعد تقطعوها ماشي مشكل. الا بقات غير هكا ولا تزينوها زينوها. انا كتعجبني بالنكهه ديال الكوك، غادي نزينها بالكوك. من بعد ما سقيتها وزينتها كيف ما بغيت كنخليها حتى كتشرب، عاد كنقطعها كيف ما كتشوفوا كتجي زوينه وكتجي منفوخه وعامره وكتعجب كلشي الوليدات الصغار وحتى الضياف.
وكتجيب النكهة ديال الحامض، كيجي فيها المذاق ديال الحامض. تقدروا تسقوها حتى بالليمون الا بغيتوا النكهة ديال الليمون، تسقيوها بالليمون كتجي لذيذة وبنينة. شكرا على مشاهدة الفيديو، كنتمنى تجربوها في البيوت ديالكم. واللي اول مرة تدخل عندي القناة ابونا ودعمني بجيم وبشي كومونتير زوين. السلام عليكم.